خوت، السلام عليكم. من بين المعاناة اللي كيعيشها الكساب، شوفوا هذا الفيديو ومن بعد نكملوا. انا جالس هنا ما عرفتش واش شايفني ولا ما شايفنيش. المهم راه قريب عليا بواحد المسافة اللي هي كبيرة بزاف. الهدف ديالو عندي الغنم كتسرع هنا، باغي يطيحها. ها هو حس بيا. حتى قرب عليا لهنا وعاد شافني، لان انت كما كتشوفوا الغنم فين كتسرح، هو طلع من هذيك البلاصة. انا صراحة هنا بحال اللي تصدمت شوية، كنقول انا كيفاش الديب جاي شايفني جالس، ومع ذلك هو سحبت له الغنم بوحده لان انا جالس ما انتبهليش يمكن مزيان، وداز في ديك البلاصة كيتاكد، وداز من هذاك الجهة اللي لهيه، طلع من ديك البلاصة وجا لهنا، ومن بعد صافي يعني قصدها، هي كانت كتسرح في هذه البلاصة هذه، من بعد قصدها وكان جاي ليها. بصح كيقرب عليا بزاف، صافي حس بلي رانا كاين هنا. انا كي شفتو طلع من هنا ما تحركش من بلاصتي، بغيت زعما نشوف شنو غادي يدير. دابا ما غاديش يكون مشى، لان اليوم غادي يقيل معايا، غادي يقيل حاضيني. تمشي الغنم شي بلاصة تسرح، لو كان تمشي لهاد البلايص اللي لهيه دابا هو تلقاه داز من الفوق وغادي يخرج لها لتما. المهم غادي نحاول ما امكن الى عاود بان من جديد اي لقطة غادي نصورها معكم. الخوت كما شفتوا في الفيديو، هذه وحده صغيرة من بزاف ديال المشاكل اللي كيعيشهم الكساب وفي حياته اليومية. كاين الضياع في الكسيبه، كاين الوفيات، كاين يعني في هذه اللحظة اللي شفتوا في الفيديو لو كان ما كاينش انا موجود مع الكسيبه وكانت بعيدة عليك في واحد البلاصة، كون على يقين انك ما غادي تلقى حتى حبه. يعني بالنسبة للكساب راه ماشي كيدوز العام كامل ناعس وحتى كيجي في العيد يبيع لك الحولي. الكساب مباشرة كي تذبح الاضحية كيستأنف العمل ديالو، ما عندوش عطال، ما عندوش congé، ما عندوش راني صبحت مريض، الكسيبه ما تاكلش. جميع المشاكل اللي تلقاو لك انت كشخص الكسيبه ما تعقلش عليك فيهم. الكسيبه عندها الوقت ديالها فين كتاكل، عندها الوقت فين كتشرب، عندها الوقت فين كتنكس لها وتشطب ليها وتنقيها، عندها الوقت فين تعطيها الدواء. يعني ما تقدرش ترحمك لان هي هكاك، لان جات الماكلة خصها تاكل، ما تعرفش هي راه عندك مشاكل، عندك موت، عندك سفر، عندك وقيته ديال ال congé، ما تعرفهمش هما هادو. هي كتعرف الوقت ديال الماكلة خصها تاكل. وفي هاد الفيديوهات اللي كنديرو لا انا ولا كسابه وحدين اخرين كنحاولوا ما امكن نقربوا لكم غير شوية من المعاناة ديال هيا جات عندي الصديقة ديالي هذه ديانا روما، او كاينه اخرى ليها ديك الكسيبه. هكذا هو الحال ديالها، ما تعرفش الحرارة، ما تعرفش الشتاء، ما تعرف والو. يعني خصك توظف الوقت ديالك الكامل باش انك تقابلها. ناهيك عن بزاف ديال المفاجآت اللي كيوقعوا. كاين الناس اللي كيموت لهم الحواله، كيموت لهم الكسيبه. يعني احصائيا خصك دير الا كان عندك 60 حبه ديال الحولي خصك دير في بالك بان راه يقدروا يضيعوا لك واحد 10. عرفتوا هاد الحركة هادي علاش؟ هادي مولفه في هاد الوقيته هادي كنعطيها شوية ديال العلف. وجات عندي دابا كتطلب شنو خصك. حتى هما سبحان الله العظيم بحال بنادم النيت، كل ما كتهتم بهم كل ما كيولفوك، كل ما حتى انت كتولفهم. تهلاو في راسكم.